كل واحد يتبع وسائل التواصل الاجتماعي في الفترة الأخيرة يعرف الأستاذة هبة سيلامي، أستاذة متخلقة على قدر من الجمال، بسم الله ما شاء الله. ولكن نظن أنكم ما تعرفوش الصورة الحقيقية تاعها. واش رانا نشوفوا في وسائل التواصل الاجتماعي ليست الصورة الحقيقية. هادو مجموعة من الصور المنتشرة على وسائل التواصل الاجتماعي، ولكن خاوتي خليكم مع الصورة الحقيقية لهذه الأستاذة. هاي ليك الصورة الحقيقية تاعها. المخلوقة هذه ما دايرة بوتوكس، ما عينيها خضورة، ما والو، إنسانة عادية جدا متخلقة بسم الله ما شاء الله، تؤدي الواجب تاعها كما يلزم، ولكن الجمال تاعها عادي جدا، ما دايرة بوتوكس، ما دايرة فيلر، ما عينيها خضورة، ما والو. هذا ما كان إنسانة طبيعية جدا. علاش وجد هذيك الحملة من الادعاءات؟ الله أعلم. ثم جينا نبرئوا في المخلوقة هذه باش نقول لكم بلي هذه إنسانة متخلقة وما عندها حتى إشكال مع الناس اللي راهي تتبع فيها ولا الآخر. هذه إنسانة تؤدي الواجب تاعها فقط لا أكثر، أنها متميزة في العمل تاعها فقط. هذا ما كان، والسلام عليكم.